مع انها مش دوله غنيه الا انهم من اسعد شعوب العالم. الدوله المعروفه ان سعادتها اكبر من انتاجها القومي. كوستاريكا من اكثر الدول تنوعا بيولوجيا في العالم، حيث فيها 500,000 نوع من الحيوانات البريه، العديد منها مصنف على انه نادر او معرض للخطر. تقدر تشوف الحيوانات ديت في محمياتها الطبيعيه، لان 25% من كوستاريكا محميات طبيعيه. صنفت كوستاريكا من كام سنه انها اسعد من انجلترا وامريكا. يا ترى ايه السر؟ حياه نقيه. وانت ماشي في الشارع هتلاقي الجمله دي موجوده في كل حته، على الحمامات يفط، هتلاقيها كمان في جرافيتيز، في كل حته هتلاقي الجمله دي، وهي دي سر السعاده بتاعت الناس هنا. هلا بورا فيدا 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 اونا دوس تريس بورا فيدا بورا فيدا معناها صباح الخير، مساء الخير، حظ موفق، كل حاجه. بس معناها الحرفي هو حياه نقيه. So everyone just having this pura vida concept in their life and that's why they are happy. ما عندهمش جيش، هما بيصرفوا كل فلوس بتاعت الجيش للإديوكيشن، للتعليم، هي دولة بدون جيش. بيورا فيدا. من أسعد شعوب العالم، وأشهر أكلة هي الجايو بينتو. كوستاريكا فيها أعلى نسبة أشجار محمية طبيعية في العالم، أعلى نسبة ناشونال بارك، وهي نسبتها 25% من كوستاريكا كلها، ودي أعلى نسبة في العالم. الفن المعماري في كوستاريكا بيتميز بالميكس ما بين الأوروبي واللاتيني. كوستاريكا معناها الساحل الغني. العالم بتاع كوستاريكا فيه 7 نجوم علشان هم 7 ولايات، وفي 3 براكين عشان في براكين. I'm half Colombian and half Venezuelan. I was living in Venezuela and I moved to Costa Rica for this. Pura vida means my life. This is happiness. This is Costa Rica. You can open the beer in the middle of the street and just walk. We are going to El Nido and you can have the whole view from Paco. You're struggling holding your beers, are you? Yeah, for the hike. Well, here is the gasoline. This is the entrance. I will show you the most beautiful bathroom in Costa Rica. Pura vida. So, are you in the bathroom? Yeah, this is the coolest bathroom in the world. Look at it. Is this Pokemon? It's very high. Aquí. Genial. It's bad, but in this moment I repair is good. How does it feel being in the top of Costa Rican famous beach? To the beach. الجميل بقى في كوستاريكا او في بلد الساحل الغني على اسمها، ان انت كل ما تروح مكان هتلاقي ساحل جميل جدا، وهتلاقي مناظر خلابه، هتلاقي اماكن حلوه جدا هتكتشفها بنفسك، مش هتلاقيها على جوجل ماب، بس هتروح وتكتشفها بنفسك. ده غير بقى الكرابس والحيوانات البحريه اللطيفه اللي ممكن تطلع فجاه تلاقيها موجود معاك على الشاطئ، لان هي اصلا متعوده ان مفيش بني ادمين بشر على الشاطئ دوت غير نادر جدا. وكمان انت رايح رايق وهتلاقي ناس رايقه اكتر منك موجوده هناك. وبعدين واحنا قاعدين على البحر لقينا واحد كده جه يتكلم معانا، احنا مش عايزين منه حاجه وهو مش عايز مننا حاجه، بس هو جه يتكلم معانا بس عشان نتكلم يعني سوشيالايز وكده. وقعد بقى يكلمنا عن كوستاريكا وعن البلد ويدينا معلومات احنا ما كناش نسمع عنها، وعن بورا فيدا وعن بداياتها ازاي ابتدت من الانديجينوس السكان الاصليين. Pura vida, you learn Costa Rican language. Number one happiest country in the world? I don't think so. No, not very sure about that. About the traffic, it's not pura vida. Wow.
His homeland is Costa Rica. It's a national symbol here in Costa Rica. We have a lot of them in Costa Rica. El más está cargando al compa. El limón no es época de bajar bajos. Bro, usted trae palma. No sos tan bueno, calma. Costa Rica, pura vida. Charlie, what you bad, you're a Costa Rican breakfast. He loves Egypt and he's been there many times. You order when you go to the coffee shop in Egypt? Shisha tu faja. Gallo pinto, that's the egg, blackens, and the cheese. This looks like perfect Costa Rican breakfast. Let's do it. Actually, it's perfect. This is the best way to start a video. This is nice part. I mean, in the morning is better, right? Yeah, it's better, but look at the lights. I can't see you're more comfy with your new shoes. No, it's impossible. Maria جاية من بلدين جمال جدا, من كولومبيا ومن فنزويلا, ولكنها قررت تعيش بقية حياتها في كوستاريكا. كوستاريكا مش بس مكان تعيش فيه, كوستاريكا طريقة حياة. أسعد مكان في الأمريكيتين بعد كندا. مظبوط, أنت سمعتها صح. من سنة كوستاريكا عدت إنجلترا وأمريكا في أسعد دول العالم, الدولة اللي بدون جيش, وقررت تصرف فلوس الجيش على التعليم والصحة. مش عايزين غير حاجة واحدة بس, مش عايزين غير السعادة. أنا سعيد إن أنا موجود هنا النهاردة. في يوم من الأيام كلنا هنعرف معنى بورا فيدا لما نيجي كوستاريكا ونكتشفها بنفسنا. كوستاريكا البلد الرائعة وناسها الرائعين, والإحساس اللي بيجي لك لما بتوصل بلد سعيدة إحساس جميل جدا. بدأت أسأل نفسي لما جيت هنا, ليه ما بنسافرش عشان ندور على المكان اللي احنا بنحبه, على المكان اللي يخلينا سعيدين بس ان احنا نعيش فيه, مش اكتر ولا اقل. ممكن تلاقي السعادة في مكان مستخبي في كوستاريكا. لما بتسافر بتعرف انت بتحب ايه وما بتحبش ايه. انا النهاردة في كوستاريكا, وكوستاريكا جاوبت على كل اسئلتي. بمنتهى البساطة, بورا فيدا. بورا فيدا مش بس ليه علاقة بكوستاريكا, ولكن ليه علاقة كمان بالأرض بتاعت كوستاريكا من أيام السكان الأصليين.